حلقة النهارده حبيب كل عشاق كره القدم، كابتن مجدي عبد الغني. طب ما لا عنه بعد اخي انا كثير بخاف. شو يا كابتن، كيف اعصابك؟ ده مش اول مرة نركب طيارة. هبوط اضطراري يوميا 10 المساء على ال MTV.